السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بك اختي، كنتمنى ان شاء الله تكوني بخير، امورك باذن الله طيبه. شكرا لك، بارك الله فيك على كلامك الطيب وعلى الملاحظة ديالك الزوينة على المتجر ديالنا، الله ينورك. بخصوص الاثمنه، راه كل قطعه كنحطوا الثمن ديالها. بالنسبة لك شي سولتي على اخر موديل حطيت لكم اللي كيجي pièce وحده وهو راه كيبان جوج ديال les pièces، الثمن ديالو 290 درهم، والموديل اللي deux pièces فيه sans manches الفوقاني الثمن ديالو 330 درهم. يعني هادو ما شاء الله من بين افخم les modèles اللي disponibles عندنا في المحل. وبالنسبة للموديلات اخرين، راه كاين موديلات اخرين باثمنه مختلفين، يعني كاينين ما اقل من هذا الثمن. طبعا كاع les modèles راه كنحطوهم هنا في تيك توك وكنحطوه حتى في الصفحة ديالنا الرسمية في الانستا. طبعا بالنسبة للارساليات لخارج المغرب، راه كنديروا الارساليات لخارج المغرب، الدول الاوروبيه، فين ما كنتي كتوصلك la commande ديالك حتى الدولة فين كاينه انت. يكفي انك تواصلي معنا ان شاء الله عبر الواتساب. غنخلي لكم ان شاء الله الارقام اللي كنخدموا بهم هنا كاملين. مرحبا بكم والف مرحبا. قبل ما نشر هذا الفيديو هذا نجاوبك على المحل فين كاين. المحل ديالنا كاين في مدينة الدروه، نواحي الدار البيضاء، وكنديروا الارساليات لجميع المدن المغربية وايضا لخارج المغرب. الناس ديال المغرب راه كيكون الدفع عند الاستلام، الناس ديال خارج المغرب اللي كيكون عندهم الدفع قبل الاستلام، هذا هو الفرق. وطبعا الناس اللي كيبغيونا، يعني كيكونوا هما خارج المغرب وكيبغيونا نصيفطوا لهم الاهالي ديالهم، يعني الا بغيتي نصيفطوا للعائلة ديالك باش تيسر الامور اكثر، نديروا لهم الدفع عند الاستلام وهما يتكلفوا بالارسال لك، راه كيكون طبعا من السهل. مرحبا على الرسول. السلام عليكم.